لكم اليوم بقسم الصيدلية بالروزمان وكمان بتلاقوا بالدي ام كمان عن هذا الشراب. هاد لنزلات البرد والسعال، طبعا هو من العسل والشمرة. طبعا الشراب من عمر سنة فيكي تعطيه للأطفال وللكبار كمان بصير، وهون مكتوب قديش لازم تعطيه، طبعا باليوم مرتين أو 3. فهذا الشراب كتير منيح للرشح والسعال ونزلات البرد في الجهاز التنفسي العلوي، وسعره 2.49 يورو.